Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, اليوم غادي نشوفوا la deuxième partie اللي فيها partie ديال les exercices. Déjà شفنا partie du cours ياك فيها الكور de A à Z ديال l'amortissement. دابا غادي نشوفوا application ou la application d'entraînement l'examen national bien sûr. غادي نشوفوا le plan d'amortissement dégressif. Plan d'amortissement dégressif كيتقسم ل deux cas. كاين الكا الاول هو immobilisation acquise au début de l'exercice. وكاين الكا الثاني هو immobilisation acquise au cours de l'exercice. يعني كاين دي immobilisation اللي كيتشراو في الاول د العام كيفاش كنخدم البلان دامورتيسمون ديغريسيف ديالهم، وكاين دي immobilisation اللي كيتشراو وسط العام كيفاش كنخدم البلان دامورتيسمون ديغريسيف ديالهم. دونك ناخذوا اول ابليكاسيون. عندنا ان اورديناتور acquis le 10/1/2018 pour une valeur de 2000 dirhams hors taxe et amorti selon le mode dégressif sur 5 ans. دونك هنا كما لاحظتوا عندنا هذا البلان دامورتيسمون، عندنا خمسه ديال في لي بيريود، عندنا 5 سنين. دونك العام الاول وقت شريناها في لو 11 ولا لو 10/1/2018 بيريود عندي 2018 دونك عندي 5 سنين من 2018 حتى ل 2022. كل عام انا شريتها في الاول د العام، دونك في لو 1/2018 دونك شحال غادي نكون استعملت هذا الماتيريال وانا شريته في الاول د العام. غنكون استعملته بيان سور 12 موا، يعني كل واحد في هادو غنكون استعملتهم 12 موا. باس كالكول هو البري دونطري ولا لا فالور دونطري ولا لو كو داكيزيسيون ديال الماتيريال اللي هو اورديناتور. شحال باش شرينا الماتيريال؟ شريناه ب 12000 درهم. دونك لا باز دو كالكول هي 12000 درهم. دابا غادي ندوزو لي طو. كاين طو كونستون اللي هو طو لينيير، طو ديغريسيف اللي هو طو لينيير فوا الكويفيسيون، وعندنا لو طو روتوني اللي تيكون ما بين كونستون ديغريسيف. شكون هو الكبير فيهم؟ دونك غادي تمشيو معايا لهنايا لهاد لابارتي. من 2018 حتى ل 2022 عندي 60 موا اللي هي 5 ans. عندي 5 سنين في هذا الماتيريال. عندي هنايا ماتيريال انفورماتيك لا دوري ديالو 5 ans وشريناه ب 12000 درهم. سي بون. دونك 5 ans من 2018 ل 2022 عندي 5 سنين بلي موا هي 60 موا. دونك باش كنحسب لوطو لينيير د العام الاول، باش كنحسب لوطو لينيير د العام الاول كندير 60 سور لا دوري الا كانت لا دوري بلي زاني، سوا 1200 سور لا دوري الا كانت لا دوري بلي موا. دونك هنا عندي 1200 sur 60 mois. Donc شحال كتعطيني 20%. غادي نجي بيان سور غنحط في الكونستون 20%. وانا عارف بلي لوطو ديغريسيف هو لوطو لينيير فوا الكويفيسيون. شحال من كويفيسيون عندي؟ 3 كويفيسيون. عندنا 1.5، عندنا 2، عندنا 3. 1.5 بالنسبه لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل ما بين 3 ans 4 ans. 2 5 ans et 6 ans. 3 supérieur strictement من 6 ans. يعني الا كان الماتيريال لا دوري دو في ديالو 5 ans عرف راه غادي تضرب في 2، يعني طو لينيير فوا 2. طو لينيير شحال عندي؟ 20 فوا 2 هي 40. الغوتوني كناخذ الكبير ما بين ديغريسيف والكونستون. شكون هو الكبير؟ هو 40%. سي بون. غادي نجي دابا غادي نخدم لانويتي نورمال. انويتي شنو كتساوي؟ انويتي ديال 2018 كتساوي في او ولا لا باز كالكول فوا لو طو اللي هو 40% فوا ان اللي هو 12 سور 1200. في او فوا تي فوا ان سور 1200 شحال كتساوي؟ ايغال ا 4800. كيفاش درنا ليها؟ في او فوا تي فوا ان سور 1200. داك حنا في العام الاول ديما في العام الاول كتكون لانويتي كتساوي الكوميل. علاش؟ حيت ما عندي ما نكوميلي في لي دوطاسيون. راه العام الاول يلاه عندي 12 شهر، ما عنديش بزاف ديال لي دوطاسيون باش ناكوميليهم باش يعطيني امورتيسمون كوميلي ديال بزاف ديال لي زاني. يلاه عندي عام واحد. دونك شحال كتساوي؟ 4800. تري بيان. لا فينا شنو هي الفورمول ديال لا فينا؟ هي لا باز دو كالكول موان الكومول، هي الفي او موان الكومول دامورتيسمون. في او شحال عندي؟ 12000. الكومول دامورتيسمون شحال عندي؟ 4800. شحال كتساوي لا فينا؟ ايكالا 7200. ودابا ركزوا معايا مزيان. لا فينا فان دو بيريود ديال ان موان 1 هي اللي كتساوي ليا لا باز دو كالكول ديال ان. داكشي اللي كيخرج ليا في لا فينا د العام اللي فات هو اللي كيساوي الفي او ديال هاد العام. سي بون. تري بيان. نفس الحاجه عاوتاني طو ديغريسيف ما كيتبدلش، طو كونستون كيتبدل. شحال لقينا هنايا في لوطو لينيير 2018؟ لقينا 20%. تري بيان. كيفاش درنا ليها؟ درنا 1200 sur 60. دابا لوطو لينيير ديال 2019 كيساوي 1200
sur 60 moins 12 mois égal. علاش moins 12 mois؟ هانتو من 2018 حتى ل 2022 عندي 60 شهر. علاه درت 1200 sur 60. دابا انا وليت في 2019 شحال خاصني نقص عليا من شهر؟ 12 mois وهي غادا. سي بون. دونك 1200 sur 60 moins 12 égal à 25%. غنجي في لوتو كونستون غادي ندير 25%. شكون الكبير ما بين الكونستون ديغريسيف غنبقى خدام ب 40%. انويتي شنو كتساوي؟ VE fois T fois N sur 1200. VE fois T fois N sur 1200 égale à 2880. 2880. Très bien. Amortissement cumulé. كتساوي الكومول ديال العام اللي فات بلس لا دوتاسيون لا لانويتي ديال هذا العام كتعطيني الكومول ديال هذا العام. دونك هذا بلس هذا ايغال هذا ايغال 7680. 7680. Très bien. لا فينا كتبقى لها نفس الفورمول. VE moins le cumul d'amortissement. شحال VE؟ 12000. شحال الكومول d'amortissement؟ 7680. غتعطيني لا فينا. لاحظوا مزيان ما نقصت 7200 رجعت للفي او الاولى. دونك ديما لا فينا ايغال في او موان الكومول ماشي باز د كالكول موان كومول. سي بون. تري بيان. ايغال 4320. دونك 4320. تري بيان. دونك دابا تقدر تحبس الفيديو تكمل ليكزارسيس. راسك. سي بون. انا نعطيكم الكوريكسيون اللي شاء. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ عندي هنا 4320 غتولي هي لا باس كالكول ديال العام الثالث. ديغريسيف ما كيتبدلش. الكونستون طو لينيير 2020 كيساوي 1200 sur 60 moins 12. علاش؟ حيتاش انا وصلت لهاد لا بارتي هادي. دونك شحال من شهر خاصني نقص؟ خاصني نقص 24 موا. دونك شحال كتساوي؟ 33.33. شكون الكبير ما بين 40 و 33؟ هي 40. Très bien. Annuité شنو كتساوي؟ VE fois T fois N sur 1200 يعني باز كالكول ولا لا فينا د العام اللي فات بحال باز كالكول فوا لو تو فوا 12 sur 1200 شحال كتساوي؟ كتساوي 1728. هذا بلس هذا ايكال هذا. دونك كوميد العام اللي فات بلس لانويتي كتساوي هذا العام كتساوي 9408. عاوتاني لا فينا شنو كتساوي؟ VE موان كومول. VE 12000 موان كومول. دونك لا فينا فين بيريود غتولي هي لا باس كالكول ديال 2021. لوطو ما كيتبدلش. طو لينيير 2021. دابا غندير 1200 sur 60 moins 24 moins 12. علاش؟ حيت انا وصلت لهاد لا بارتي هادي دابا. دونك شحال خاصني نقص من شهر؟ خاصني نقص 36 موا. علاش؟ حيت 2018 و 2019 و 2020 شحال بقى ليا من شهر غير هادو من 60. دونك غادي ندير هذا على ايغال 50%. دابا ركزوا معايا مزيان. اون فوا تيولي لوتو كونستون كبر من الديغريسيف كنخدم بالكونستون هنايا. دونك شحال يولي عندي لوتو هنا روتوني هو 50% ياك. دونك تو كونستون ولا تو كبر من تو ديغريسيف. تو روتوني هو 50%. لانويتي غنخدموها عاديه. VE fois T fois N sur 1200 ايغال 1296. الكومول هو هذا بلس هذا ايغال 10704. لانويتي الفينا شنو كتساوي؟ VE موان الكومول 1296. دابا الدراري فاش كيكون لوتو كونستون كبر من ديغريسيف ما كنبقاش نجيب لا فينا في لا باز كالكول ديال العام الاخر. طابلو كيولي كونستون. دونك حتى هذا غيتعاود. اون فوا تيولي الكونستون كبر من ديغريسيف الطابلو ما كيبقاش يتبدل. حتى هادو ما غيتبدلوش. كنرجع للبلون دامورتيسمون لينيير. حتى هذا ما غيتبدلش. غيبقى 50%. تري بيان. انويتي بيان سور ما غتبدلش. علاش؟ حيت الفي او بحال بحال لوتو بحال و ان بحال دونك ما غيتبدلش. في او موان الكومول ايكال 0. دونك الماتيريال اي توتالمون امورتي في 5. سي بون. جيسبر يكون البلان دامورتيسمون ديغريسيف ساهل. بيان سور كنهضروا على لو كا ديال ايموبيليزاسيون اكيز او ديبي دو ليكزارسيس. لاحظتوا عندنا 12 في كل عام. دابا غنخدموا نفس ليكزارسيس غير الفرق فين غيكون في ايموبيليزاسيون اكيز او كور دو ليكزارسيس. سي بون. شفنا في الكال الاول في البلان دامورتيسمون ديال الكال الاول شفنا ايموبيليزاسيون اكيز او ديبي دو ليكزارسيس يعني الا شريناها في الاول د العام. دابا سيبوزون شرينا هذا الماتيريال او كور دو لاني يعني شريناه في لو 10 2018. كيفاش غنخدم البلان دامورتيسمون؟ تقريبا بحال الاخر نفس الخدمه.
مي كيكون زايد فيه واحد الكازي اخر. دونك عندنا من 2018 ل 2022 شحال عندي هنايا من عام؟ عندي 5 ans. علاش؟ قبيله حبسنا في 2021 مي كان عندي في كل عام 12 شهر. دابا شحال غنكون استعملتها في 2018 وانا شريت الماتيريال في لو موا 10 غنكون استعملته 3 موا. علاش؟ غنستعملو موا 10 و 11 و 12. دونك 2018 غيكون فيه 3 موا، هنا 12 12 12 12 وهنا 9 موا. علاش؟ من 2019 حتى ل 2021 عندي 4 ans، عندي 4 سنين، 4 ans et 3 mois. شحال بقى باش يكمل 5 سنين؟ بقات 9 mois. دونك هذا هو الفرق ما بين البلان دامورتيسمون ديال الايموبيليزاسيون او كور دو ليكزارسيس ولا او ديبي دو ليكزارسيس. الا كانت او ديبي 12 12 12 12 12، الا كانت او كور غادي نحط لي زاني كاملين اللي خاصني نكمل الغوليكا اللي بقات ما بين 2018 و 2020. نخليو نفس ليكزومبل. في او هي 12000، لوطو هو 5، لا دوري هي 5 يعني لوطو هو 20%، و ان عندي 3 موا. دونك شنو غادي ندير؟ في او فوا تي فوا ان سور 1200 عطاتني هذا. الكوميل ديال العام الاول ديما تيكونوا كيتساواو، ولا فينا هي الفي او موا الكوميل عطاتني 10000. نفس الحاجه لا فينا فان بيريود كتولي هي لا باس كالكول ديال العام الثاني. وغنكمل تري بيان عاوتاني نفس لا فينا غتولي هي الفي او ايتسيتيرا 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 حتى كيولي لوطو كونستون كبر من لوطو ديغريسيف. فوالا هنا الا لاحظتوا هاد الجوج ما تبدلوش. علاش؟ حيت ولينا في البلان دامورتيسمون كونستون. دابا اون فوا تيولي الطو كونستون كبر من ديغريسيف ما كنبقاش نبدل الطابلو. سي بون تري بيان. دونك في الاخر خرج لينا توتالمون امورتي. دونك هنا غادي نكونوا شفنا جوج ديال لي كا. شفنا الكا الاول ديال الايموبيليزاسيون اكيد او ديبي دو ليكزارسيس، وهذا او كور دو ليكزارسيس. دونك دابا غيكونوا هذه هي لا دوزيام بارتي من لامورتيسمون اون جينيرال. يبقى لنا اخر بارتي هي لا بارتي لا ترويزيام بارتي بيان سور اللي غادي نشوفوا فيها كا جينيرال ولا كا ديال ليكزامان ناسيونال اللي غادي نشوفوا فيها الكور لي جورنو كومون كالكولي مثلا لامورتيسمون الفي او ايتترا، وغادي نشوفوا فيها البلان دامورتيسمون ديغريسيف اللي كيتحط في الناسيونال، وغادي نكملوا ليكزامان كامل ان شاء الله. جيسبر يكون هادشي كله سهل وبون كوراج والله يعاونكم.